يسعد أوقاتكم. معاكم فاتن. اليوم وصفتي من الوصفات المميزة ولذيذة. رح نعمل مع بعض اليوم وصفة من المطبخ التركي. حنعمل مع بعض التانتوني تشيكن مع اللافاش بريد. مزيج النكهات، جمال الألوان، وصفة من أروع الوصفات الممكن تجربوها وتعجبكم. فإذا أنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي هون، لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس لتوصلكم كل الأطباق القادمة إن شاء الله. بداية حنبلش نبدأ نعمل بخبز اللافاش. هو خبز رقيق كتير وطيب جدا. عندي 5 أكواب من الطحين، رح استخدم الملح، كمان عندي معلقة صغيرة من الخميرة الفورية ومعلقة من السكر، ورح استخدم كمان معلقتين من زيت الزيتون. أول شي رح نعمله حننزل المي الدافية مع السكر والخميرة، ورح نحرك هاي المقادير مع بعض. رح أضيف عليهم زيت الزيتون، تقريبا معلقتين من زيت الزيتون. بخلط هاي المقادير كلها مع بعض. إذا أنت الخميرة عندك ما بتعرفي نوعيتها، فاتركيها 5 دقايق لحتى تتفاعل. إذا أنت بتعرفيها على طول رح تختمر، فحنبلش نشتغل فيها على طول. بضيف أول كوب من الطحين وبخلط بهاي الطريقة لحتى تنمزج المكونات مع بعض. وهلأ برجع بنزل عليهم كمية المي اللي راح استخدمها، تقريبا 2 كوب من المي. لحتى يصير معي الخليط بهذا القوام ببلش انزل عليهم كمية الطحين تدريجيا مع الخفق. هلا رح انزل عليهم معلقة من الملح اللي بستخدمه هلا ملح الهيمالايا. فبخلط هاي المكونات وبنزل عليهم كمية الطحين تدريجيا لحتى تتكون عندي عجينة متماسكة. بستمر بالعجن. أول شرط لنجاح الخبز هاد لازم تعجني عجين كتير كويس من 5 ل 7 دقايق لحتى تتكون عندي العجينة هاي. طريقة العجن هي اللي راح تعطيني القوام اللي راح نشوفه هلأ وقت الرق وقت الخبز. مجرد ما صارت عندي العجينة بهذا القوام حتكون عندي جاهزة. بحطها بطبق مدهون بزيت الزيتون أو الزيت النباتي، وبتركهم تقريبا 40 دقيقة لحتى يتضاعف حجمهم. بغلفهم كتير كويس حتى ما تنشف معي العجينة، وبحطهم بمكان دافي. وهلأ ننتقل لتحضير التانتوني تشيكن. بالبداية رح استخدم اليوم الدجاج. طبعا فيكم تستخدموا اللحوم، أنا رح استخدم اليوم صدور الدجاج. صدور الدجاج اللي عم بستخدمها هلأ هي لساتها متجمدة شوي لتسهل علي طريقة التقطيع. رح أقطعهم قطع صغيرة جدا، مكعبات صغيرة بهذا القوام. فإذا كانت عندك الصدور لساتهم متجمدين فحيسهلوا عليك طريقة التقطيع وتطلع معاك التقطيعة جدا كويسة. طبعا بتقدروا تعملوهم بأي نوع لحوم، الشي اللي بريحكم. هذا هو حجم الدجاج اللي راح استخدمه لليوم، أو راح أقطعهم بهذا الحجم. طبعا بتقدروا تستخدموا خليط ما بين الصدور والورك لحتى تكون اللحمة معاكم أو الدجاج معاكم أطرى. اليوم استخدمت أنا فقط الصدور. في وصفتي اليوم استخدمت 3 صدور من الدجاج. بنقطع كامل الكمية بمكعبات صغيرة بهذا الشكل. كل ما كانت الصدور عندك باردة أكتر رح تسهل عليكي بطريقة التقطيع. هيك صارت معي الكمية جاهزة. طبعا بضيف عليهم معلقة من الخل ورشة بسيطة من الملح، وبتركهم على جنب شوي لحتى هون تضاعف عندي العجين. ما شاء الله صارت عندي العجينة مرتاحة، تقريبا أخذت 40 دقيقة. ببلش بتقطيع العجين لكور صغيرة حسب حجم الرغيف اللي أنا بدي أعمله، أو حجم الساندويش اللي رح أعمله. رح أعملهم بحجم متوسط بهذا الشكل. طبعا إذا بتلاحظوا العجينة جدا ناعمة وجدا طرية، هذا سببه إنه عجناها كتير. وكمان حتشوفوا نجاح الخبز كيف راح يكون معنا وقت الرق. فكل ما عجلنا هذا الخبز أكتر كل ما أعطاكي نتيجة أفضل. هلأ بغطيهم بفوطة مطبخ نظيفة وبتركهم يرتاحوا كمان من 5 ل 7 دقايق.
هلأ طريقة الرق حتكون بعد ما ارتاح شوي ببلش أفرده بالشوبك بهذا الشكل. طبعا هو لازم يكون رقيق كتير. رح نعملهم على شكل دائري وبرق تقريبا نص ل1 سنتي. هلأ مدة عجن العجينة هاي رح تعتمد، رح تعطيكي القوام أو النتيجة هاي. فإنه قد ما رقتيه وقد ما عملتيه رح يضل عندك العجينة شفافة مطاطية بهذا الشكل. قد ما رقتيها ما رح تتخزق معاكي أو يصير فيها فتحات، فحيكون فيها الشغل كتير سهل وبسيط. هلا انا هون محميه الصاج اللي رح اخبزه عليهم. طبعا لازم يكون المقلاي او الصاج اللي انت رح تخبزيه عليهم كتير حامي. ببلش افرد فيه بهذا الشكل. اول ما اشوف هاي الفقاعات على طول بقلبهم على الجهه الثانيه، يعني اول 3 ثواني تقريبا بقلبهم وبضلني احرك فيهم بهذا الشكل، وبضغط ضغطات باي سباتشولا او قطعه قماش نظيفه لحتى ابلش اشوف هاي الفقاعات. بضلني أقلبهم من جهة للجهة الثانية حتى أضمن إنه هاي الفقاعات أو هذا الدخان أو هذا الهواء يدخل بقلب العجينة أو الرغيف ويدخل بهذا الشكل. مجرد ما نفخ معي هيك بيكون معي استوى من جوا وصار معي جاهز. طبعا نضغط هاي الضغطات لحتى يتوزع الهواء على كامل الرغيف. بنضل نقلبهم لحتى ياخدوا الشكل هاد وكمان ياخدوا التحميرة اللي أنا بدي إياها. طبعا بنضيفهم نحطهم على فوطة مطبخ نظيفة وبنغلفهم لحتى ما ينشفوا معي. وبنفس الطريقة بنكمل باقي المقادير أو باقي العجينة. طبعا ما شاء الله الخبز ما تتصوروا قديش طلع معنا حلو. بينفع معاكم لسندويشات الشاورما أو أي سندويشات انتو حابين تعملوها. طريقة الضغط بهاي الطريقة هي رح تساعدك لحتى نوزع الهواء وكمان لحتى يستوي من جوا. في حال عمل معانا فتحة مثل هيك بنقلبه على الشقة الثانية لحتى نحبس الهواء ونكمل ضغط لحتى أضمن إنه توزعت على كامل الرغيف. وبنعطي التحمير اللي بدنا إياها وهيك بيكون معاي صار جاهز. طبعا ضروري نغطيهم، ما شاء الله كتير طري، فضروري نغطيهم بفوطة مطبخ نظيفة لحتى يضلوا طرايا بهذا الشكل. رح أفرجيكم هلأ قديش معانا طري، رائع جدا عن جد، على سندويشات كتير لذيذ. وهلأ ننتقل لتحضير أو تجهيز التانتوني تشيكن. للمقادير عندي كمية من صدور الدجاج، حبتين توم مهروسين، رح أستخدم كوب من مرق الدجاج بالإضافة دبس الفليفلة وللبقدونس. هاي الأشياء كلها رح نحطها بقلب السندويشة. بقدونس، فلفل ملون، بصل أخضر، بصل أحمر، حسب الرغبة. هلأ أنا هون ضفت معلقة من السمنة وحبلش أنزل عليهم قطع الدجاج. ضروري تكون المقلاية معاي كتير حامية حتى نضل محتفظين بالسائل الموجود بالدجاج أو لحتى يضل معاي الدجاج طري. بنضل نقلبهم بهاي الطريقة لحتى ياخدوا. هلأ برجع بنزل عليهم معلقة من السمنة أو الزبدة وبحركهم. هلأ بنزل عليهم تقريبا معلقتين من الثوم المهروس، ورح أنزل عليهم الملح والفلفل. وعندي هون بهارات مشكلة، بتقدروا تختاروا أي نوع بهارات انتو حابينها. أنا عندي هون بهار مشكل، فرح أقلبهم لحتى يصيروا معي بهاي الطريقة. هلأ بنزل معلقة كبيرة من البابريكا وكمان معلقة كبيرة من التشيلي باودر، وهلأ معلقة كبيرة من دبس الفليفلة وهو رح يعطيها النكهة المميزة بالتانتوني. وبنزل طبعا كوب من مرق الدجاج. وهيك صارت عندي الصوص جاهزة لحتى نجهزها للسندويشات. هلأ لتجهيز السندويشات أول شي باخد الرغيف وبحطه على الصوص بهذا الشكل لحتى ياخد الصوص، ياخد من نكهة الصوص. وببلش أفرد بالدجاج بهذا الشكل.
حنبلش نوزع بالخضار. أنا عندي هون البصل الأحمر، وكمان رح أضيف عليه البندورة المقطعة، الفلفل الملون، ورح أضيف البصل الأخضر والفلفل الحار، ورشة كمان من البقدونس، وببلش ألفهم على شكل ساندويش. طبعا جمال ألوانهم شي رائع، كمان نكهتهم جدا لذيذة. طبعا بتقدروا تحطوا أي نوع خضار انتوا حابينه. شرائح البصل بتقدروا تعملوهم بشكل طولي أو جوانح حسب رغبتكم. لهون بتكون وصفتي خلصت معاكم لليوم. طبعا راح نقدمها مع الشنينة أو اللبن العيران. ما شاء الله، شوفوا جمال الألوان وكمان نكهات جدا لذيذة ورائعة. فلهون بتكون وصفتي خلصت معاكم لليوم. حنقدمه مع كوب من الشنينة أو العيران، واستمتعوا بأطيب سندويشة ممكن تعملوها بالبيت وبمقادير جدا بسيطة. انتظروني بفيديوهات قادمة إن شاء الله، ويعطيكم ألف عافية.